عسلامة عميراتي. اليوم ناريمان جات ستيكي في روحها وحبت تشارك معاكم ميزوات. Voilà، هنا pour les cheveux عندي هذا steam pod اللي لازم تشروه يا ميزوات، لايمي بالعقل وشريه. وعندي هاد la brosse gaine اللي ننصحكم تشريوها ميزوات. دوك من بعد نكملكم على الشعر كيفاش تستيكيوه. Bon، راح ندير nettoyage du visage. Au lieu تروحي عند la coiffeuse، pourquoi pas ديريه في دارك حبيبه قلبي. ميسوات، هنا راح نديماكي وجهي. Bien sûr، في premier الحاجة الاولى اللي ديريها ديماكي وجهك. Après ندير الزيت لوجهي، ديري واش حبيتي، الزيت اللي تستعمليه. Après ندير ميسوغات ال gommage Neutrogena هذاك anti-boutons. Voilà، وهنا راح ندير la vapeur. بعد ما ندير la vapeur ميسوغات، نقي بهادو les deux appareils spécial ديال les points noirs، وهذيك اللي وريتها لكم spécial ديال الشعرات يكونوا فيك. Pour la cire ميسوغات، حندير طالك والزيت bien sûr كي تكملي، c'est obligatoire. Après مور ما نكمل ندير هذا Evoluderm ب la spatule appliquer bien sûr gommage اللي ننصحكم به ديال noix de coco، شباب بزاف. ون appliquer aussi بهاد la brosse، بهاد ال spécial، قلت لكم une brosse، pardon، spécial pour gommage. عندي هادو les deux وانتي لك الاختيار. بعد ما نقعد به un bon moment، ندير bien sûr ننزعو، ن appliquer le masque ديالي. هذا تاني اللي ننصحكم به، غاليين هادو كامل، جل هذا Neutrogena وال Evoluderm gommage وال masque، mais معليش، c'est pas grave، ماشي خسارة في le visage ديالك. Voilà، هادي pour glaçons، دوك انا نعمرها ندير بها ال glaçons. Voilà ميسوغات، وهادو aussi اللي لازم. ونسيت نقول لكم ديروا la crème bien sûr كي تكملي ديري ال masque. Voilà، وهادو ديريهم صبيحة العيد. انا كيما انا راح ندير واحد فيهم. انا هادو beaucoup plus نستعمل هذا ديال le miel et citron، ومن داك نديرها abricot، à chaque fois واش ندير. Bien sûr، كي قلت لكم ت appliquer le masque وتنحيه، ديري هنايا Diadermine ولا ديري هادي aussi la crème. وهذه هنا هذه spécial شريتها انا نخدم بها les masques bio، حاجة naturelle bien sûr bio، هذه نكيل بيهم. وهذه spécial اللي لازم تكون عندكم pour gel douche. انا gel douche كي نكون ندير في nettoyage كامل ال corps، le visage كامل، نكون ندير في العناية كما يقولوا كامل، لازم ندير بهادي. ندير هذا الحس ديال le miel، وهذا الصابون الحمام المغربي اللي بزاف شباب، صابون البلدي، ن appliquer بهذيك اللي شفتوها معايا بداك ال chouchou. وهذا البنات اللي ننصحكم به يا ميسوغات، هذا منظف الجسم ويقشر. شوفوا فيه واحد الحبيبات، انا jamais تخلص لي و jamais ولا ما نشريهش. Voilà ميسوغات، كانوا هادو هما كامل راني حاسيكي روحي. وهذه هنا راح ن placer les faux cils. Au lieu تروحي عند la coiffeuse، علاش ما تبلاصيهمش وحدك في الدار وشري هذيك l'alcool، ما colle ديالهم ما راهيش غالية ميسوغات. ميسوغات، وهنا بعد ما ستيكيت روحي، الله الله، واش نقول لكم، رجعت روحي بالطبع. رحت هنا درت الحنينه، الحنينه حنة الحنينه هذه في الليل. Ça y est، c'est bon، دوشت كامل. وهنا راني عمرت الحلوة ديالي في les porte-gâteaux ديالي في la cloche. عمرت هنا حلوة الطابع بال citron، الله الله. وهاي ليك جبت كامل la vaisselle ديالي. شوفوا لي ديك حلوة الطابع كيفاش جات مفشه، الله الله، بحميمره بالطبع والشان. حلوة الطابع ديال زمان على قانحة ما كان. شوفوا معايا ديك la cuisson اللي كيفاش جات، ما شاء الله، الله يبارك، طايب bien doré، حبه كيما خطها ما كانش يا حبيبه القلب. Voilà، ودرت حلوة هادو les tartes ديال زمان بالمعجون، ودرت ب chocolat Nutella ميسورات، ودرت bien sûr حلوة الطابع بالطليه كيما تعرفوني ما نستغناش عليها يا حبيبه قلبي. ميسورات، شوفوا هادو traditionnels درتهم في la table de base مع الجزوة ومع هادو les tasses لي شابين بزاف ديال بامبو. كانت هذه هي الحطة ديالي اللي حطيتها للعيد يا ميسوات. وهادو les gâteaux chocolat اللي درتهم راهم tendance، هذا ال cœur. اللي عمرته بالجوز والوجدان شوكولا، وهذا عمرته ب les concassés chocolat tartine ميسورات ديال هليلة العيدكم مبارك. وهذا ديال cœur عمرته ب la crème cappuccino، لصقتو plutôt la crème cappuccino. Et les barquettes aussi هادو اللي عمرتهم ب la feuilletine et مكسرات. Aussi هذا سنيكرز اللي درتو بالكابريز ودرتو بالكاوكاو يا حبيبة القلب. كانوا هادو هما كامل حلوياتي حبايب قلبي.